ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة. كنعتذروا على الغياب اللي واحد المدة طويلة اللي ما عملنا لكم حتى شي حلقة، كنعتذروا منكم. كان عندنا بزاف ديال الشغل ما قدرناش ننزلوا، ولهذا كنبقاو خصنا نلتزموا مع ال client، كنبقاو وكنسمحوا فيكم نتوما بلا حتى شي حاجة. المهم على أين وجدنا شي حاجة في المحل، وبزاف ديال les cours كنت كنزم لكم، ومنهم بزاف ديال الحلاقي كنت وريتكم كيفاش كتخدموا التعصاب والزواق ديال المعلم. اذا اجي نوريكم شنو عندي دابا في المحل، واخر ما كنخدموا حنا في المحل، وشنو اللي كيطلبوا ال client دابا، وانتم قولوا لي رايكم. بالنسبة الى عقلتوا على هاد الخدمة هادي، التعصاب بحال هكا، زيد لي شي شوية على هاد الخدمة هادي. بالنسبة لهادي السفيفه اميره، وداك التعصاب اللي كنا خدمنا بالالوان، الى عقلتوا في واحد الحلقات راه عمل لكم شي 3 الحلقات، عمل لكم هاد الخدمة هادي ووريتكم كيفاش تخدموها راسكم، ويعني بطريقة هاد الخدمة وطريقه القياطن كيفاش تخدم. هادو حتى هي مطلوبه كما كتشوفوا، تليجي هادي مطلوبه حتى هي، سفيفه اميره عندها جوج سفايف. والتعصاب بالنسبة للصقلي، الصقلي حر كما كتشوفوا، هانتوما كتشوفوا les modèles رانا نزلتها لكم حتى هي. وكاين عاوتاني جوهره في هذا الشكل هذا، شوفوا كيفاش جات حتى هي، جات واعرة مخدومة بالصقلي الحر بطبيعة الحال. حتى هي العقيدة جاو في ال col، وعدل تحتي والفوقي، تحتي simple وخدمنا لها الفوقي زوقناه ولصقناهم، جات بهذه الطريقة هذه، جات حتى هي تحفة. هادو حتى هما من بياسات عاوتاني اللي وجدنا عاوتاني السفيفه اميره. كاين الناس عاوتاني كيطلبوا السفيفه اميره بهذه الطريقة هذه، حسبيه حتى هي. كاين client ثاني كيعجبو الحسبي مرة، السفيفه اميره حره حتى هي كارتي. هذه جوج لوان جوهره كما كتشوفوا، لا درس لا حتى شي حاجة، تفتحي في الجناب دائما. اغلبية دابا كيخدموا افتحي في الجناب، يعني ال client اغلبية كيطلب افتحي في الجناب في صاله droite كما كتعرفوا. وكاين عاوتاني هاد القفطنات كما هادو، عاوتاني كاين قفطنات كيجيو بهاد ال style هذا، حتى هما خيطناهم بزاف، جاو بهاد الزواق خفيف هيدا وبهاد اللوينات، شوف كيفاش كيجيو واعرين. اغلبية كيطلبوا هاد النوع هاد الخدمة هادي ثاني ال client. بالنسبة سميتو النوعية ديال الثوب الكريب مخدوم سميتو بالصقلي وذهبي، ودخلنا فيه اللوينات ال bleu roi. هاد اللون هذا تا هو راه à la mode ومطلوب بزاف تا هو ثاني. وكاين اللي كيخدم عاوتاني اللون في اللون، غالبية عاوتاني اللي كيبغي اللون في اللي كتشوفوا كيطلع رائع. الحزام اللي عملناه بالصقلي فتحي عاوتاني في الجناب والقدام، عند ثلاثة ديال الضفاير زائد الزواق ديال المعلم، 3 الزواقات هنايا، غير زواق رقيق خفيف. هادو كنقترحهم، ما بغيت نشاركهم معاكم باش حتى لا بغيتو simple، وكنوجدوا les créations جديد ان شاء الله للعام الجديد ان شاء الله الا بقينا في الحياة. المهم خدامين مع الناس ونوجدوا ال client وكنوجدوا ان شاء الله يا ربي الجديد. كما قلت لكم هالنوعية ديال الخدمة هذه طلبوها بزاف، و à la mode دابا هي اللي دايرة في السوق، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. حتى هي هذه السفيفه اميره bleu roi من التحت، هذا في الكحل عملناها حتى هي سفيفه اميره صقلي النوع مزيان. وكاين عاوتاني الزواق ديال المعلم بحال هكا، يعني حتى هو راه كاين موجود بحال هيدا. بالنسبة لتحت عملنا له الخضر ملكي، عملنا له السفيفه اميره والضفيرات الصقلي، وعملنا له الضوبليات هنايا، عملنا له هنا الدولاره ودولاره بالراس يعني بالصقلي. وهادو من الاحسن الى بالنسبة الى بغيتو تخدموهم بالجوهر ولا شي حاجة، يعني حتى هو راه كيجي. انا داكشي كنخدم داكشي اللي كيقول لي ال client واللي كيطلبو، كل واحد وشنو كيطلب. وهادو اللي جبرتهم عندي في المحل انا تقاسمت معاكم، قسمتهم معاكم. وكاينين عاوتاني البسه عاوتاني الضفيرات، يعني ما كاين لا زواق لا حتى شي حاجة، كاين بهاد style بحال هكا. شو كي جات هادي هنايا 3 الضفاير، كاين جوج ذهبيين وواحدة نحاسيه، حتى هي حسبيه مرة حتى هي. شوف صاله افتحي في الجناب بجوج بيهم voilà. وكاين قفطنات بهاد style هذا كما كتشوفوا، هنايا كاين جوج ضفاير ودخلنا عليهم الوان ثاني. هاد الخدمة هادي حتى هي مطلوبه، فهمتي، حتى هي مطلوبه بزاف، حسبيه simple كل واحد وكاين اللي عاوتاني كيبغي الطارز وداكشي، كل واحد وكيفاش. المهم انا بالنسبة عندي. وكاين هاد الجوهرة هادي نتوما كما كتشوفوا، حتى هي خدمناها بالدولاره وبالصقلي حر، فتحي في الجناب بجوج بيهم، حتى هي واعرة. اغلبية كيطلبوا هاد الخدمة هادي. كما كتشوفوا هادو هما الشكيلات اللي كاينين. وكاين عاوتاني هاد البروكار بحال هكا كيجي بزواق المعلم، حتى هو كارتيه كيجي بزواق المعلم كما كتشوفوا. بلاتي نجبدوها لهم نوروها لهم. كيجي عاوتاني حسبي مرة، غير زواق المعلم، ما كاين لا جوهر لا حتى شي حاجة. بالنسبة لهاد النوع ديال les brocarts، كاين اللي كيعملوا الجوهر كيبقى يتشنتف ولا شي حاجة وكتخرجوا عليه. من الاحسن ياك مثلا تقدروا تعملوه simple ولا تعملوا الحزام، يعني في ما يكونش فيه الجوهر ولا شي نوعية ديال الجوهر اللي ما غاديش يقدر يشنتف لكم الثوب. من الاحسن باش ما تخرجوش على الثوب. وبالنسبة للجلالب حتى هما كاينين اغلبية كيطلبوا برشمان فحال هكا حسبي مرة، حتى هي شي هادو حسبي. بالنسبة للجلالب ما عندناش بزاف، قليل، ما كاين زعما كاينين، ولكن اغلبية كيطلب حسبي عادي، ما يحتاجش ما يستحقوش كاع نصوروهم. المهم الضفيره غير نستوق حاجة رقيقه، كل واحد حنا كنعدلو، كل اللي كيطلب شي حاجة كنعدلوها له، ما عندناش مشكل. وبالنسبة les prix وهادي، راه الناس اللي كيتواصلوا معايا لا في الانستغرام ولا في اليوتيوب ولا في الواتساب، يعني راه كنقول لهم يعني اثمنه. اللي كيسولني على شي حاجة وكنشوفو مهتم ديال بصح، انا راه كنقول له الثمن وكنعدلو الثمن مع اي واحد. واي واحد بغى شي حاجة راه كنصردوها ليه فيما كان، سواء كان فيما كان، يعني في المغرب كامل خارج المغرب ماشي مشكل، راه نقدروا نخدموه لك. واللي كيوجدوا الكرا وداكشي، اللي عندها شي محل بغات تعمرو ولا هادي، راه كنقدروا كنشدوا les commandes وكنعمروا للناس. مثلا المحل الا بغات تعمل الكرا ولا شي حاجة، كنخدموا لها les modèles جدادين وكنعطوها عاوتاني داكشي اللي بغات. و les créations ديالنا بطبيعة الحال عاوتاني كنزيدوها شي موديلات من عندنا وهادي. وكنكونوا عاوتاني حتى بالنسبة للثمن راه كيكون ناقص على مثلا اللي كتخيط عندك بياسه ولا جوج، ماشي نفس الثمن، لان اللي كيعطيك واحد la quantité كثيرة ماشي هو اللي كيعطيك مثلا بياسه ولا جوج، كيكون واحد الفرق واحد شوية ماشي بزاف. باش عاوتاني ثاني الانسان كيكون يلاه كيبدا ولا هادي، راه عاوتاني راه خصك تعاون معاه. واللي كيحتاج مثلا شي formation، مثلا بغى يعمل المحل ولا شي حاجة، يقدر يتواصل معايا، كنعطيو les formations، ولا نوريك كيفاش تتعامل مع ال client، نوريوك كيفاش تفصل، نعطيوك بزاف د المعلومات اللي تقدر ربما تمشي تقراهم في المدرسة كيستغرقوا لك واحد المدة طويلة، نقدروا حنا نعطيهم لك في واحد المدة اللي نهي قليله وتستافد بزاف. يعني نوريك كيفاش تخدم نيشان بلا ما تبقى ما كاين لا هكا ولا هكا. وكنتمنى الخير للجميع، واللي يلا غادي يبدا ال projet بحال هذا كنطلبوا بالصبر، وباش تجبد ال client اللي عندك تكون المعاملة والمعقول والخدمة مزيانه، هادو هما اللي كيخليو الانسان ناجح. وباقي ان شاء الله يا ربي غادي نعمل لكم حلقات في هذا الاتجاه هذا ان شاء الله يا ربي. وشكرا للجميع، وما تنساوش تدعموا المقطع ب j'aime و commentaire، والله يجيب التيسير للجميع. شكرا.